فهمت؟ ما بقى والو. العباد وكون ما خدمناهمش العباد كانوا يموتوا. وكان ما خدمناهاش في الدقيقة التالية كان يروح كلش. مزية معناها الحافظ ربي جانا من طرف النهار. الشعب شعب. تسمع. هذا معليش. مزية معناها الحافظ ربي والشعب بعضها، ما خدمش الشعب. قال لك نزيدو ندوروا عليكم. وين بتوا البارح وين؟ ما كاينش. برا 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 العوالدين بيت نمشوا، بيت نعسوا. بيت نعسوا، بيت نخدموا في القاشي، واحد طايح في الماء، واحد خدموا ربي يعاونهم عاونونا. البلدية واش قالت لكم؟ روحوا لي نهار السبت. البلدية قالت دير 10 وشنو ولا مش عارف شنو، وروحوا نهضروا معاهم. هذه تزايرنا احنا. عاودوا يجيب لك زاوره في الليل باه تتقطع بها ولا تدير بها، قال لك روح لي نهار السبت. citerne تاع ما كاينش بس. ما كاينش، سكروا السباله، ما يسكروا السباله. سباله مسكره. ما يسكروش دوكا، محتاجين الماء. نشوفوه بيدينا وخسرك تشوف. سباله مسكره. الحي عيسى القايد هذا. عيسى القايد. عيسى القايد قالوا كاين كي 130 140 logements. ايه. كاع كيما هكا. ايه. راك فهمت؟ الواد دا يصرفوه ليه يجيبوه لينا. شحال الحق المتر تاع اسمه؟ متر 100 متر. الحق لا متر و30 متر. الحق حتى المتر و30. في شوية في شوية الحق حتى المتر و30. اي متر. شوف trace من هنا، راه من trace. trace من باين. شوف صور وراه على حقي، صور وراه على حقي هنا، صور وراه على حقي. اغسل الماء وراه لاحق. ها اغسل. او الماء لاحق هنايا كاع قريب لرقبتي. واش تطلبوا باه واش تطلبوا؟ يعاونونا يعاونونا ماديا، ويعاونونا رانا في الخلاف يخدمونا طريق، يخدمونا الشارع هذا، الشارع هذا يفتحوه لنا، هذا الشارع اللي سكروه ولا والجبل هذا تاع الحجر اللي راهم داروه، راهم سكروا باه يجيبوا لنا به الواد. الواد راه مقلوب، راه فيه عشاك الزوبي وفيه كرارس مسكرين كاع الواد. خليفة السلمي عاونونا حنا المتضررين في السكنة تاعي، انا راني ساكن هنايا. راه 18 ركبه. خليفة رانا ربع عوايل هنايا يعاونونا، رانا جايين درك جاينا شهر رمضان الفضيل وجاينا دخلنا تاع l'école وراه ما قعدنا والو. شوف راهم على بالهم بها. شوف وراهم على بالهم بها. راهم على بالهم والو، ما كان والو. خليني نتحدث. ما كان والو. راه ما قعد لي والو، يعني انا اصبحت ما عندي والو. ما عندي والو. هذا احنا خمسة ربعه كاع زوجين. باش انت عاونتي راك تصور فيه ما قعد والو، راك تصور لي في القش نتاعي، اخزر القش نتاعي راك تصور لي فيه، إيه ما كاين والو. هي صور منا صور. صور هذا، صور هذا، صور هذا، صور اخزر الماء وراه صافي. هذا راه صافي الماء هنا راه لاحق، ها هو لاحق الماء هنا، ها في الكوزينة. المهم راه ما عندنا والو. لا الزوليه ما مشى يخدم ولا خدمة حيه. هذا يا ميزك قش نتاع قش نتاع قش فقير. اخص هذه راني ساكن فيها هنايا، عندي ربع اولاد ساكن فيها هنايا، وخويا راه ساكن هنا عندي وزوج اولاد، والشيخ راه ساكن هنا، واليوم راني صبحت منكوب.